استاذنكم بقى نقيم يعني الصوت علشان ما يحصلش تداخل، وانا معاكم خطوه خطوه ان شاء الله وربنا كريم. دلوقتي احنا اتكلمنا في البارت الاولاني، الجزء الاولاني على الديسكويد ال اي، واتكلمنا عليه كلينيكالي وباثولوجيكالي، اتكلمنا على الدايركت اميونوفلوريسنس، اتكلمنا على التريتمنت كمان. مراجعه سريعه، اتكلمنا على الديسكويد ال اي الموست كومن سايت ليه هو الهيد اند نيك، واتكلمنا على انه كلينيكالي هو بيبقى well defined erythematous plaque او patch، وبيكون فيه attached او semi attached silver scales، وبيكون كمان upon removal للسكيلز دي بلاقي stippling واضح او follicular hyperkeratosis، وبعد كده لاحقا بيبدا يحصل الاتروفي، وبعدين بيبدا يحصل بنشوف كمان التلانجكتيزيا ونشوف البيجمنتري تشينجز. مش لازم كل الكلينيكال فيتشرز دي تبقى واضحه على فكره، ممكن يبقى 2 أو 3. لو انا مايندد بالال اي ممكن القط المرض بدري زي ما بيتقال. اتكلمنا كمان قلنا ان هو في اغلب احواله السيرولوجي بيبقى نيجاتيف، مفيش سيرولوجي في المرضى دول. اتكلمنا على ان ده الكلاسيك برزنتيشن، وقلنا فيه كمان disseminated form، ده ممكن يجي في اي مكان apart من الهيد اند نيك، وممكن طبعا يكون resistant to therapy، وبيجي في السموكرز اكتر، وبيجي في الومن طبعا بصفه عامه اكتر من المن. وقلنا ان هو بيبقى ممكن جريت ايميتيتور لو خرج بره المكان بتاعه ده، ممكن يشبه السورايسيس، ممكن يشبه اللايكن، ممكن يشبه الانيولار اريثيمز. فكلمنا على كل الحاجات دي. النهارده جه بقى دور اللي هو نكمل بقيه اللوبس، وندخل كمان في الدرماتومايوسايتس والسيستميك سكليروزس والاذر كونكتيف تيشو ديس اوردرز. لما نيجي نتكلم على السب اكيوت كيوتينس ال اي، بنقول ويمكن فاكرين من المحاضره الاولى ان انا رسمت ال اي زي الاهرامات الثلاثه، وقلنا ان الهرم الصغير هو الديسكويد ال اي او الكرونيك كيوتينس ال اي، لانه بيجي في الجلد بس، ما فيهوش سيرولوجي نيجاتيف، وكمان بيكون ما فيش سيستميك افكشن. بعد كده الهرم الاكبر شويه اللي هو السب اكيوت اللي هو اللي قدامنا دلوقتي، ان ده بيجي في الجلد، بس خلي بالك السيرولوجي ممكن يبقى بوزيتيف في بعض الحالات، وكمان وده المهم جدا انه ممكن ياثر على الجوينتس، فبدا ياخد جزء من السيستميك ساينز اند سيمبتومز. طيب يا ترى الابتيميولوجي بتاعه المرض ده بيجي في مين يعني؟ اول حاجه الابتيميولوجي بتاع كل مرض ده يسهل عليك، يعني بيحسن من طريقه تفكيرك، تمام؟ فطبعا الايدج ده في الفورث ديكيد، يعني في العقد الرابع من العمر. الميل للفيميل 1 ل4، طبعا المجموعه المرضيه ديت هي بتهاجم الفيميلز اكتر يعني. وكمان الافرو امريكانز والافرو كاريبيانز مظلومين معانا الجماعه السمر دول، ال اي بيبقى فيهم عنيف نوعا ما، والكومبليكيشنز بتاعته اكتر. طيب ايه البريديسبوزنج فاكتور؟ كلام كتير قوي، بس انا يهمني نقطه واحده جدا هنا، الدراجز. خلي بالك احنا عندنا ادويه كتير جدا ومكتوبه في التكست بوكس انها ممكن تو بريديسبوز ان هي تبدا تعمل دراج انديوزد ال اي او دراج انديوزد سب اكيوت ال اي. والليست دي مشروع اعتقد روك، ده ليست في روك ده. بصوا كده الادويه اللي هي تقريبا بتتوصف يوميا للمرضى. انت هيجي لك عيان في العقد الرابع من العمر، خلي بالك، يعني غالبا المرضى دول بيبقوا هايبرتنسيف وبياخدوا انتي هايبرتنسيفز، وشوف كم الانتي هايبرتنسيفز ومدى انه مكتوب في الليترشر انه ممكن يؤثر على انه يعمل دراج انديوزد ال اي. السايزايد جروب، الكالسيوم شانل بلوكرز، الاي سي اي انهبيتورز، والالدكتون كمان. يعني دي مهمه جدا، خلي بالك ده انت هيجي لك عيان في العقد الرابع اربعينات او خمسينات، ويجي لك عيان واخد انتي هايبرتنسفز، ويجي لك العيان ده بسورايسي فورم ليجنز موجوده في الترانك او في الاكستريميتيز، لازم تبقى ال اي مايندد، لازم، بالذات لو في ميل. لازم يبقى دايره الشك عندك واسعه شويه، وتحط ال اي في دايره الشك دي.
روك كاتب تحديدا اللي انا عرضه على حضراتكم ده ان الانتي هايبرتنسيفز تحديدا هي اشهر ادويه ممكن تسبب هذه الحاله. قلنا انه بيبدا ياخد جزء من السيرولوجي بوزيتيف. يعني لو جينا ندور على الاي ان اي في المرض ده تتوقعوا يبقى بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ انا هشوف كده بقى الشات واشوف تفاعلكم معايا يبقى عامل ايه في الشات. معايا يا شباب؟ انا هفتح الشات كده واشوف. يا ترى لو دورنا على الاي ان اي في المرض ده، عملت الاي ان اي الاقيه بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ يا ريت يا جماعه اللي مشغل السبيكر يقفل. اعمل ميوت. الو، كده صوتي انا واضح؟ صوتي واضح كده يا جماعه؟ تمام يا دكتور. تمام. طيب هنا الشات بدأ فيو تتر بوزيتيف ان سمول برسنتج. ده مصطفى. دكتورة أحلام نيجاتيف، صح كده؟ صح يا دكتورة أحلام، هو نيجاتيف. على فكرة السب أكيوت كيوتينس ال إي كان زمان بيسمى النيجاتيف ال إي، وكانوا بيلاحظوا إن المجموعة دول من المرضى يجوا يعملوا الاي ان اي يلاقوا نيجاتيف فيهم، فهو جنرالي هو نيجاتيف. لكن نرجع بقى للسلايدز بتاعتنا هنلاقي ان الكلام مختلف شويه، وان عندي الانتي رو والانتي لا هيبقى بوزيتيف في مجموعه من الحالات في اغلب الحالات، لكن الاي ان اي هيبقى واخد الميجوريتي تقريبا 20% من الحالات فقط هم اللي هيبقوا بوزيتيف. فاذا انا حتى وانا بكتب السيرولوجي للعيان مش هكتب له بقى الرصه الكامله، مش هكتب له روح اعمل الانتي سميث وروح اعمل الانتي دبل ستراند واعمل الاي ان اي. لازم ابقى انا فاهم كلينيكال وفاهم انا بفكر في ايه. انا بدور على سب اكيوت ال اي، فعلى التوب ليست بتاعتي هيبقى الانتي رو والانتي لا. معايا لحد كده يا شباب؟ نشوف بقى كلينيكالي. كلينيكالي بالمنظر ده بذمتك لو شفت الحاله دي سورايسس، هتشوفها تقول دي سورايسس. ايزر لو هي سورايسي 4 او ايفن انيولر سب تايب من السب اكيوت ال اي. الحالتين دول بنشوفهم كلينيكالي بنقول عليهم سورايسس. ولكن انت هتبقى مايندد ان احنا بندور على مريض في العقد الرابع من العمر ومريض فيميل وجايه لك بسورايسي فورم لايك ليجنز موجوده في الترانك او في الاكستريميتيز او ايفن في الفيس، لازم تشك في السب اكيوت ال اي. معايا لحد كده؟ تمام. طيب شوفوا كده الصورة دي وأنا على الشات. يعني دي صورة، دي فيميل على فكرة، كانت أعتقد على ما أتذكر 52 years old، وجاية لي بالبرزنتيشن دي، جاية لي بالإريثيماتس باتشز اللي موجودة في الفيس بالمنظر ده. المريضة دي أنا أتذكرها لما جات لي أنا ما عرفتش حتى أوصف أنا شايف إيه في الأول، مش في المنظر ده. لما جات لي في الاول كانت حاطه ستيرويدز وحاطه حاجات كتير قوي، فانا ما كنتش شايف غير فيفيد اريثيما ومش واضحه ومش لاقي ملامح للبرايمري ليجن. فقلت لها انت بتاخدي ايه؟ فقالت لي يا دكتور انا باخد بلا بلا بلا، كلها طبعا ستيرويدز. قلت لها معلش هنوقف الستيرويدز دي لمده 2 ويكس وبعدين هنعمل كلينيكال ري اسسمنت مره ثانيه في العياده. وجات لي بعد اسبوعين بالمنظر اللي ايه حضراتكم شايفينه ده. فتتوقعوا ايه؟ حد لو كده على الشات انا هطلع كده من الفول سكرين ومعاكم على الشات، تقدروا توصفوا لي احنا شايفين ايه ونقدر نفكر في ايه؟ معايا يا شباب؟ صوتي واضح طيب؟
الو، الصوت واضح؟ طيب اوكي، لو حد يعني انا عايز تفاعل شويه. أيوة يا دكتور الصوت واضح. مش هقدر افتح الاصوات علشان ما يحصلش تداخل، واضح. فممكن نستعمل الشات في الريسبونس يعني. لا انت يا حسام، ما انت بتقول ايه اللي ايه يا حسام؟ انت هتخم، ما احنا عارفين انها هتطلع ايه اللي ايه. احنا عايزين نوصف احنا شايفين ايه. multiple erythematous patches، دي صفاء ماشي كويس. erythematous patches ماشي. وايه كمان؟ facial psoriasis، تمام، الله ينور، صح كده. انا مستنيكوا تقولوا ده. اهلا بيك يا دكتوره احلام، اهلا بيك. سكيلز، يبقى انا شايف سورايسي فورم باتشز وعليها سكيلز موجوده في الفيس بتاعت العيانه دي، فاكيد اكيد اول حاجه هتيجي في بالي سورايسيس. العيانه دي طبعا انا شفت الروشتات اللي كانت بتعالج على اساس ان هي روزيشيا، تخيلوا. فطبعا الحاله مش روزيشيا خالص، انت هتفكر ان دي ايزر سورايسيس او حاجه سورايسي فورم، ده التفكير المنطقي. فانا طبعا طيب خلاص، النكست ستيب لينا ايه؟ طيب هنعمل شويه تحاليل، هنعمل بس حتى سنسيتيف او سكريننج تيست كده زي الاي اس ار، طلع عالي في الحاله دي، قمت انا شاكك على طول فطلبت السيرولوجي فطلع الانتي رو بوزيتيف. طب هل لحد المرحله دي اقدر اقول ان دي حاله سب اكيوت ال اي، حاله سورايسي فورم ليجنز؟ دكتوره عبير بتقول مفيش صوت. طب انا صوتي واضح يا شباب؟ انا بتهيألي الناس مش الصوت واضح يا دكتور. طيب لحد المرحله دي انا قدام سورايسي فورم ليجنز موجوده في الفيس، وبعد كده ليتر اكتشفت انها موجوده كمان في الترانك عندها، بس هي المريضه ما كانتش مورياني يعني. الاي اس ار عالي شويه، المريضه كانت هايبرتنسيف وكانت ماشيه على ادويه انتي هايبرتنسيفز، كانت ماشيه على ثايزايدز وعلى اي سي انهبيتورز. تخيلوا، زي ما الكتاب بيقول الحاله دي غالبا دراج انديوزد سب اكيوت ال اي، بس لحد المرحله دي انا ما اقدرش احلف بالله برضو ان هي كده. لازم تاخد باثولوجي، لازم، علشان تكونفيرم الكيس وتقفلها، لازم باثولوجي. يعني هي بنسبه، مش عايز اقول لك بنسبه اكتر من 90% هيطلع التشخيص كده، بس احنا في ال اي لما بنيجي بنشخص على 4 محاور، ولازم تمشي في الاربعه علشان تكونفيرم الكيس تماما. اول محور المحور الكلينيكال بتاعك، يبقى انت عندك الكلينيكال كرايتيريا بتاعت ال اي، سواء ديسكويد او سب اكيوت او سيستميك. المحور الثاني هو الباثولوجي، لازم يبقى عندك باثولوجي للحاله وتلاقي فيها الباثولوجي اللي احنا شرحناه في المحاضره الاولى، الانترفيس ديرماتيتس، الميوسين ديبوزيشن، بلا بلا بلا. المحور الثالث الاميونوفلوريسنس، لازم نكون عاملين اميونوفلوريسنس ونشوف الاميونوفلوريسنس باترن بتاع ال اي. ورابع محور اللي هو السيرولوجي، اللي هو التحاليل او المعامل، ان انت تلاقي الاي ان اي بوزيتيف او الانتي دبل ستراند او ما الى خلافه. فلازم نمشي في ال اي تحديدا على ال4 محاور دول. يمكن احنا في مصر عندنا مشكله في المحور اللي هو الثالث بتاع الدايركت اميونوفلوريسنس ده، ما بيتعملش بشكل جيد او ما بنقدرش نعمله في معامل معتمده حتى الان قوي يعني. ما زال في مشاكل تكنيكال، فعلى الاقل ما تفقدش 3 محاور اللي هو الكلينيكال والسيرولوجي والباثولوجي. لكن ما اقدرش اعتمد على كلينيكال وسيرولوجي بس، لازم كمان اعمل باثولوجي وعلشان تكون الحاله ايه مقفوله معايا. لحد كده يا شباب الدنيا واضحه؟ في حاجه نعيد حاجه تاني؟ نكمل. كله يقفل المايكس ولا اقفلهم انا؟ هو انا ممكن اقفل في الحقيقه، بس منين مش عارف. منين يعني مشكله والله. ممكن نعمل ميوت اول كده، تمام.
قبل ما اكمل بقى قولوا لي صوتي واضح ولا عملت ميوت لنفسي؟ برضو ده مهم. اتمنى اكون ما عملتش ميوت لنفسي. صوتك واضح يا دكتور. اوكي. فلحد الان احنا كده ماشيين في تشخيص الحاله. طبعا الحاله اخذنا لها باثولوجي بعد كده وطلعت هي سب اكيوت ال اي، ودي صوره الحاله بيفور اند افتر. الحاله دي اتعالجت بالتوبيكال كالسينيورين انهبيتورز وبالانتي مالاريالز، ودي الصوره قبل وبعد، واعتقد الفرق كان تقريبا شهر او حاجه زي كده او 6 اسابيع وكانت تقريبا الكومبليت تحسن جميل ده. طيب انا لما تقابلني حاله كلينيكالي شاكك ان هي بالمنظر ده، طبعا السورايسيس يدخل معايا في الديفرنشال دايجنوستس. الديسيمينيتد تينيا كوربورز، يبقى انت هتفكر في الحاجات الانيولار، الجرانيولوما انيولار، الاريثيما جايراتم ريبنز، والاريثيما انيولار سنترفيوجم، كل ده هيخش معاك في الديفرنشال دايجنوزس بتاع الحاله دي. فلازم تبقى مايندد بيهم كلهم وعارف ازاي تفرق بينهم كويس جدا. طيب انا بقى جت الحاله هنعالجها ازاي؟ الروشته قدام حضراتكم اهي. احنا اول حاجه لازم نشوف الادويه اللي قد تكون متسببه في الموضوع. يعني المريضه دي كانت هايبرتنسيف وكانت بتاخد ادويه للهايبرتنشن بتاعها، فبالتالي لو في دواء انت شاكك ان هو اللي دخلها في الحاله دي يبقى لازم تراجع الانترنست او الكارديولوجيست بتاعها وتقول له والله انا شاكك في الدواء ده، يا ريت نغيره لمجموعه علاجيه مختلفه. دي نمره واحد. نمره اتنين، لازم العيان ده لو مدخن يبطل دخان، مش علشان قواعد الصحه العامه، علشان الانتي مالاريالز تشتغل. الانتي مالاريالز مش هتشتغل لو العيان مدخن. فبالتالي انت بتدردش مع الحاله وبتقول له والله انت مدخن؟ اه يا دكتور انا مدخن، ارجوك وقف دخان عشان العلاج يشتغل، مش علشان الصحه العامه وقواعد الصحه العامه فقط يعني. هندي سان بلوكرز للحاله دي او سان سكرينز، وهندي الانتي مالاريالز. انا كاتب روشيتا اهو، بلاكينيل قدام حضراتكم 200 مللي جرام. وهنبدا ندي التوبيكال ستيرويد اللي هو الديرموفيت اوينتمنت مرتين يوميا. ده الروشيتا بتاعت حاله سب اكيوت اللي ايه بالمنظر ده. لحد كده اوكي؟ طيب في هنا سؤال من احمد ام دي، انه احنا هنسحب الاستيرويد فجاه ولا جراديولي؟ تقصد التوبيكال؟ لحد دلوقتي انا ما جبتش سيره السيستميك ستيرويد، انا كل ده بتكلم على توبيكال ستيرويد. ديرموفيت اون فيس دي دينا ايمن، لا انا صراحه كتبت اللي هو الكالسيميورين انهبيتورز في الحاله اللي فاتت، ولكن التوبيكال ستيرويد علشان انت تستخدم سوبر بوتنت ستيرويد ولا ميد بوتنت ولا ويك، انت شوف انت بتتعامل مع مرض ايه برضه، مش حته سايد بس. يعني انا ممكن استخدم ديرموفيت اون فيس يس اندسكويد ال اي شور، ده ماي فيرست تشويس، تمام. ولو حاله سب اكيوت ال اي ممكن استخدم لها كمان سوبر بوتنت ستيرويد على الفيس كمان، لان انت بتتعامل مع ريكالسيتران درماتوزس للتوبيكال ستيرويد اللي هو ال اي، مش هيستجيب بسرعه، ما هواش اكزيما، ما هواش سورايسز علشان يستجيب بسرعه عاليه للستيرويدز، فبتدي ستيرويد قوي. دكتور تسحب الاستيرويد فجاه ولا جراديولي؟ انا ما اديتش حتى اللحظه سيستميك ستيرويد خالص، لكن اذروايز لو انا هدي سيستميك ستيرويد كسكند لاين تريتمنت في حاله سب اكيوت ال اي، لا انا اكيد مش هسحبه فجاه. الاستيرويد احنا هنديه لفتره اكتر من 3 اسابيع، لازم نعمل جراديوال تابرنج. اللاينز اوف تريتمنت قدام حضراتكم اهي. الفيرست لاين السان سكرينز، التوبيكال بوتنت ستيرويدز، الانتراليجينال ستيرويد لو انا بتعامل مع بلاك او بتعامل مع ثيك ليجنز، والكالسينورين انهبيتورز. السكند لاين هو الانتي مالاريالز، والثيرد لاين هو الاسيتريتين والايزوتريتينوين. خلوا بالكم مكتوبين في ال اي الميزوتريكسيت والساليدومايد مكتوب، بالذات الساليدومايد في البولس ال اي مكتوبه، المايكوفينيليت موفيتيل والاي في اي جي. لحد دلوقتي انتوا معايا كده مركزين؟ اه يا دكتور. اوكي. طيب نكمل.
تقدروا تعتبروا لاينز اوف تريتمنت دي كمان للايه بشكل عام، للديسكويد ال اي والسب اكيوت ال اي كمان. نيجي بقى للسيستميك ال اي. السيستميك ده مرحله الوحش، لما بتلعب كده جيمز ولا اتاري ولا حاجه وتيجي تشوف ايه مرحله نهائيه، مرحله الوحش دي بقى خلاص. المريض ده بيبقى كل سيستم عنده في جسمه معرض للهجوم من ال اي. فتخيل انت لو طبيب جلديه شاطر وبدات تسسبكت في المرض ده او المريض ده ان هو سيستميك ال اي بالبرزنتيشن اللي هو جاي لك بيه، اللي هو البرزنتيشن بتاع السكن، فانا بعتبر ان انت هنا كانك احييت المريض ده، يعني ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا. على عكس ما يفلت منك، يبقى المريض انت لو لقطته يبقى انت عملت فيه خدمه عمره. وهعرض عليكم شويه حالات كده برضو بعد ما نتكلم. بص هنا دور السكن ده، السكن ليجنز بنسبه احتماليه حدوثه في المرضى في الاوت بيشنت كلينكس هو 80% من الحالات. يعني على طول بعد الارثرالجيا او الارثرايتس نيجي احنا، يعني بعد بتاع الجماعه بتوع الروماتولوجي احنا. تخيل مش هيروح لبتاع البطنه، لا هيعدي عليك الاول. فبالتالي دكتور البطنه ممكن يشك فيه امتى؟ لما يبقى لوبس نفرايتس. انا بقى هنا عايز الحق المريض ده بدري قبل ما يدخل في الكومبليكيشنز بتاعت ال اي. وبناء عليه انا كطبيب جلديه هشوف ايه الليجنز اللي في السيستميك ال اي. انا هنا هقسمهم تقسيمه حلوه قوي عشان نمشي مع بعض. في حاجات سبيسيفيك يعني هتشوفها من بعيد هتقول ده انت مريض ال اي، وفي حاجات نون سبيسيفيك وكتيره على فكره، فلازم تبقى ال اي مايندد علشان تفكر في الديفرنشال وتفكر انه ات ماي بي ال اي. ده مهم، فرتب دماغك على هذا الايه، على هذا الامر. الحاجات السبيسيفيك ممكن تيجي اكيوت وممكن تبقى كرونيك. السؤال ده احنا يعني ساعات لما نحب نسال حد كده نوقعه نساله، نقول له هو ايه الاكيوت مانيفستيشنز او عفوا المانيفستيشنز اوف اكيوت سيستميك ال اي. في ناس كتير ما بتجيبهاش، في ناس كتير مش فاكره غير المالر راش بس ان ده ممكن يبقى اكيوت. لا خلي بالك بقى، بص احنا عندنا الاكيوت ال اي، المالر راش، البولس ال اي، التوكسيك ابيديرمال نيكرولايزز لايك بيكتشر. ده ممكن يجي في حاله اكيوت ال اي، يعني يجي اكيوت كده. الماكيولوبابولار راش والفوتوسنسيتيف لوبس. يبقى كل اللي انا فضلت اكيوت كيوتينس ال. معايا؟ طيب بص كده معايا المالر راش، وده ماكيولوبابولار راش، وده البولس ال اي، وده تين لاين، تين ابيديرمال نيكرولايسيس. تخيل يبقى ايه؟ يبقى البرزنتيشن بتاع ال اي. يعني اللي عامل صوت رجاء احنا نعمل ميوت للاول، بس ما اعرفش بيفتحوا نفسهم ازاي تاني. يعني المفروض ميوت. طيب معايا لحد اللحظه يا شباب؟ تمام يا دكتور. تمام. طب انت اشمعنى انت مش عامله ميوت؟ ما هو ينفع اشيل الميوت وبعد كده اقفل الثانيه يا دكتور. طب والله طب كويس، ما انا ميرسي على الملاحظه، ربنا يبارك لك. طيب نرجع كده للايه، للكرونيك. بصوا كده معايا الكرونيك. احنا اتكلمنا على الكرونيك ديسكويد ال اي ان هو ممكن يجي لوحده، ممكن يبقى از بارت من السيستميك ال اي. الهايبرتروفيك او الفيروكس لوبس، اللوبس بانيكيولايتس. احنا كنا عرضنا حاله على الديرما بلانت على البيج بتاعت الديرما بلانت في رمضان اللي فات، وكانت كيس اوف لوبس بانيكيولايتس. التيوميد ال اي، التشيل بلين لوبس، الديسكويد لوبس او اللايكن لوبس اوفرلاب، وكنا عرضنا حاله على جروب التليجرام شبه كده ان هي ما احناش عارفين هي لايكن ولا ديسكويد ال اي. والراول سندروم. الراول سندروم ده مريض بيجي كده عنده تارجيتويد ليجنز في البوث بالمز، وبيكون معاه immunological
يعني حاجه زي الانتي رو او الانتي لا او الان اي بوزيتيفيتي بالاضافه لاذر مانيفستيشن اوف لوبس، فده كده بيسموه راول سندروم. ساعات بيقول لك اريثيما مالتيفورمي لايك ليجن. ده disseminated discoid LE، ده وورتي LE. ده الراول سندروم اللي انا بقول لحضراتكم عليه، وهنعرض حاله على فكره النهارده. طيب كل اللي فات ده سبيسيفيك، يعني بيجي الى حد ما لو شفته تفكر قوي قوي في ال LE. طب وات اباوت الحاجات النون سبيسيفيك؟ يعني ايه؟ يعني رينو، يعني لو عندي نيل فود تيلانجكتيزيا، لو عندي بالمر اريثيما، الحاجات دي نون سبيسيفيك. رينو ممكن يجي في ال اي، ممكن يجي في حاجات ثانيه، في امراض ثانيه. النيل فولت لانجكتيزيا ممكن يجي في ال اي، ممكن يجي في سيستميك سكليروزس، وممكن يجي في الميكسد كونكتيف تيشو ديسيز او الشارب ديسيز. البالمر اريثيما تيجي في ال اي، وتيجي في الليفر سيروزس، وتيجي في البريجننسي، وتيجي في الهايبر ثايرويدزم، حاجات كتير. الفاسكولايتس، ما هو ممكن ال اي تبقى هو المسبب للفاسكولايتس، وممكن لا، ممكن فاسكولايتس بسبب حاجه ثانيه. ممكن الانتي فوسفوليبيد سندروم، ممكن الارتكاريا. تخيل، يعني اسرح بخيالك كده، عندك مريضه عندها ارتكاريا بقى لها سنتين ولا حاجه، وكل شويه يجي لها ريكارنت اتاك، وعندها شويه ارثرالجيا كده، وجات لك العياده، يا ترى هتشك في ال اي ولا لا؟ لازم تبقى ال اي مايندد، لازم تبحث عن مشاكله، لازم على الاقل تعمل تحاليله المبسطه، ان شاء الله تعمل يورين حتى، ان شاء الله تعمل اي اس ار، ان شاء الله تعمل سي بي سي، علشان تحاول تلقط المرضى دول. انت لو مش مايندد بده عمرك ما هتلقط الناس دول. لحد كده احنا خلصنا ال اي، وهنبدا ندخل في الدرماتو مايوسايتس، وانا هعمل هنا ستوب بسيطه كده، وهفتح معاكم الشات علشان اي سؤال. اي سؤال، انا معاكم على الشات، مش فيربال يا جماعه، على الشات، انا عيني على الشات اهو. دكتور، هو اللي فات ده كله لا السبيسيفيك والنون سبيسيفيك بتاع دكتوره، السيستميك. دكتوره من الاسئله مش بالمايك، احنا كلنا قافلين المايك على الشات علشان ما يحصلش تداخل ونسمع بعض كلنا. انا عيني على الشات، لو في سؤال اكتب. drug induced LE types. طيب الدراج انديوزد ممكن ياخد اكتر من شكل. الشكل الاشهر عندنا اللي هو الدراج انديوزد سبكيوتينس LE، لكن ممكن يبقى في دراج انديوزد سيستميك LE على فكره، يعني يجي بالشكل السيستميك، مش لازم السب اكيوت LE. سؤال تاني. ننقل على التوبيك اللي بعد كده ونخلي الاسئله في الاخر، علشان اللي عنده سؤال يكتبه على ورقه، وممكن في اخر المحاضره احنا مع بعض. نكمل درماتومايوسايتس. اسم توصيفي ما فيش بعد كده، درماتومايوسايتس يعني جلد وعضله. تالي ما فيش، يعني المرض ده لا يمكن تنساه، لا يمكن تنسى الكلينيكال مانيفستيشنز بتاعته. هنحاول نحفظها مع بعض كده. يمكن الرسمه دي موضحه الشول اريثيما، الهيليوتروب، النيل تشينجز، الماسل ويكنس، الجوترون ساين. هو ده مرض الاريثيما يا جماعه، مع اختلاف مكانها واختلاف مسمياتها. يعني الاريثيما هنا انا بعتبرها احيانا مرقعه لغويه زي ما هنشوف دلوقتي، هتلاقي مسميات كتيره قوي، هيستول ساين، وهتلاقي الجوترون ساين، وهتلاقي شويه حاجات كتير جدا، بس هي كلها اريثيماز. الدرماتومايسايتس ممكن تيجي في الادلت والجوفينايل، ده بالكلاسيك فورم بتاعها. ممكن يبقى البوليمايوسايتس سواء ادلت او جوفينايل او انكلوجن بودي مايوسايتس، ده الكلاسيفيكيشن، الموست ريسنت كلاسيفيكيشن للدرماتومايوسايتس. وفي طبعا الامايوباثيك درماتومايوسايتس اللي هي يعني بتيجي مانيفستيشنز في الجلد بس، لكن الماسل بتبقى سبيرد. هنا الشول ساين، الشول اللي هو الشال اللي بنحطه على صدرنا او البنات بيحطوهم على صدرهم، هي اريثيما اهي واضحه،
بس هم سموها الشول ساين. ماشي. وايه كمان؟ الهيليوتروب اريثيما. الهيليوتروب ده اسم زهره، ويعني ليها كلر معين اللي هو فايوليشس اريثيماتس، فقال لك الهيليوتروب ساين او الهيليوتروب اريثيما. البيري انجوال تلانجكتيزيا، وخلوا بالكم الموضوع ده مش سبيسيفيك لا هنا ولا هناك، لا هو سبيسيفيك لل اي ولا هو سبيسيفيك للدرماتومايسايتس ولا حتى للسيستميك سكليروزس. هو ممكن تلاقيه في كل امراض الكونكتيف تيشو ديس اوردرز، بس في الدرماتومايسايتس في حاجه مميزه انا مش كاتبها في التكست بس باينه في الصوره، اللي هي دي، اللي هي راجد كيوتيكل. يعني الكيوتيكل بتاع المريض بيبقى متقطع او متكسر بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه، والبيري انجوال تلانجكتيزيا حواليها واضحه ومكمله الصوره. الجوترون بابيولز يمكن ده بابيول بقى موجوده في الدورسال سيرفيس بتاع الفالنجيس هنا، وبيحصل الى حد ما سبيرنج للانترفالنجيال سبيسز دي. ليس كومن برزنتيشن، ممكن تلاقي الفلاجيليت اريثيما بالمنظر ده. وانا صراحه الترم ده ما اعرفوش في الامراض في الطب غير في حاجتين، في الدرماتومايسايتس وفي حاجه كمان. في حد عارفها يقولها لنا ولا اقول على طول؟ مشروم بويزنينج. ماشي صح. وايه كمان؟ adult onset still disease. I don't know، معرفش، بس ما اعتقدش. لا، الفلاجيليت اريثيما مذكوره في حاجتين، درماتومايوسايتس والبليومايسين توكسيستي، مش الارزينيك توكسيستي. البليومايسين. شاطره يا رانيا، انت كاتبه كيموثيرابي، هو البليومايسين مذكوره في البليومايسين يعني. طيب ده واحد. وايه كمان؟ والنون سكارينج الوبيشيا، يعني ممكن الحاله دي تيجي بالوبيشيا. الهوسلر ساين زي ما قلت لحضراتكم موجوده في الثاي، وبيبقى فيه بويكيلو ديرما مش بس اريثيما يعني. كمان الكالسينوزيس كيوتس، وموجوده اكتر في الجوفينايل درماتومايوسايتس. الانتي سنسيتيز سندروم لازم نبقى على وعي بيها، او ما يسمى بالميكانيك هاند، وبيبقى فيه الهايبر كيراتوتيك بليكس موجوده في البالم والسول، والمريض ده بيبقى عنده الانتي جو 1 بوزيتيف. لما نيجي نقارن الجوترون بابيولز بالجوترون ساين لازم تبقى فاهم ان في فرق بين الاثنين. It is not the same. الجوترون بابيول it's بابيول. الجوترون ساين it is just erythema موجوده في تقريبا البوست اكستريميتيز، يعني ممكن تبقى موجوده هنا، موجوده في الليجز، في الدورسال سيرفيس اوف اكستريميتيز، وتبقى سيمتريكال وبايلاترال. نيجي هنا عند حته الهيستوباثولوجي للدرماتومايوسايتس، وهسال حضراتكم سؤال مهم جدا. هو الباثولوجي هنا ممكن يسعفني؟ في حاجه باثوجنومونيك للدرماتومايوسايتس يعني في الباثولوجي على علم حد فيكم يعني؟ هل في حاجه في الباثولوجي اشوفها اقول دي حاله درماتومايوسايتس؟ يا جماعه محدش تقريبا لا. منى حسين نون سبيسيفيك ماسيف ديرمال. طيب شاطره يا ماج، وشاطره يا منى حسين، وياسمين شاطره، محمد سليم يوسين ديبوزيشن. لا، انا ما عنديش حاجه سبيسيفيك للدرماتومايوسايتس. الدرماتومايوسايتس انا بعمله كلينيكو باثولوجيكال كوريليشن، يعني بقارن بين الاثنين، وهو شبه ال اي على فكره في حد كبير. يمكن انت كلامك مظبوط ان انا لو اخدت باثولوجي من المصل يا مصطفى ممكن يبقى يديني كلوز ان في element of myositis هنا. كلامك مظبوط، بس انا كنت اقصد حالات الجلد، فانا لا ما عنديش، وانا بعمل كلينيكو باثولوجيكال كورليشن، يعني بسرد الكلينيكال في لتر وببعت للباثولوجيست، وبناء عليه هو بيقول لي الحاله فيها فاكيولار ارتريشن في البيزنسل لاير، وفي ليمفوسيتك انفلتريت سوبرفيشال والديب، وعندي مثلا تيلانجكتيزيا واضحه، فكل ده يمشي مع الدرماتومايوسايتس. Will I die with this disorder؟ نعم، هو يعني
مهم قوي ان انا لو شخصت حاله ديرماتومايوسايتس دي مهمه جدا، لازم تشك في الاندرلاين كانسر، وهقول لكم حدوته هحكيها لكم كمان شويه. لازم تشك في الاندرلاين كانسر، سواء ان المريض عنده، مين اللي قال بريست كانسر ده؟ شاطره شاطره يا شيماء. ابارت من البريست كانسر كمان، يعني ممكن اي انواع كانسرز تانية، بس عندك حق، وانا عندي حاله هعرضها على حضراتكم كمان شويه، الاوفيريان، الجاستريك، شاطرين كلهم. فاذا الاندرلاين كارسينوما ده should be kept in mind. البلمونري فايبروزس على فكره ده مهم، كانوا بيعلمونا في انجلترا كده، يقول لك لو حاله درماتومايوسايتس امسك السماعه وحطها على البيزال بارتس بتاعه اللنج، لحسن يكون عنده pulmonary fibrosis. والمريض ده لازم تساله على نفسك عامل ايه، ولو عنده شاكك انه عنده حاجه، وحتى انت مش هتسمع بالسماعه ولا حاجه، يتحولوا الانترنست وتعمل ادفايس ان احنا ممكن نعمل ايه؟ نعمل سي تي تشيست هاي ريزوليوشن سي تي. يا ترى علاج الدرماتومايوسايتس ايه؟ البالسد اي في ميثايل بريدنيزولون، وبعد كده ندي سيستميك ستيرويدز، وبندي الديسيز موديفاينج انتي روماتيك دراجز زي الميزوتريكسيت والازاسيروبرين، والاي في اي جي ده ثالث مره يذكر، مكتوب في الريكال سيترنت ديسكويد ال اي، ومكتوب في السب اكيوت ال اي، ومكتوب هنا كمان في الدرماتو مايوسايتس. المايكوفينوليت موفيتيل حد منكم يقول لي الاي في اي جي ده بنستخدمه في ايه في الجلديه كمان؟ في حاجات مهمه جدا. حد يكتب كده تشاتنج بسرعه. هينخش اونلاين بيربرا يا راجل، كوازاكي فيرال انفكشن. لا، تن مظبوط، يبقى كوازاكي وتن مظبوط. وايه كمان؟ حد يقول لي حاجه كمان مهمه. وبينفيجاس فالجارس، برافو عليك يا شيماء. لا شيماء دي شاطره قوي، شيماء شاطره. بولس بينفيجويد هي مكتوبه بس صعبه قوي، يعني ده سيرد لاين اوف تريتمنت، بس مظبوط يا شهدان، برضه في البولس بينفيجويد ممكن نستخدم، بس يعني كثيرد لاين تريتمنت. ماشي، قلنا بقى التين ستيفن جونسون، شاطره يا حنان، تمام. يبقى السكند لاين هنا هيبقى عندي المايكوفينوليت موفيتيل، الاورال تاروليماس اللي احنا بنستخدمه في زراعه الاعضاء ده، والريتوكسيماب او الانتي سي دي 20. دي اللاينز اوف تريتمنت للدرماتومايوسايتس. بص كده، انا هنا كتبت لك روشته وكاتب عليها الادويه اهي اللي المريض هياخدها، وتقريبا الدوز بتاعت كل ايه حاجه. وطبعا بتعمد احيانا اكتب الاسماء التجاريه، لان في ناس كتير بتبقى مش مركزه في الاسماء التجاريه. فالاميوران اللي هو الازاسيربرين، السيلسبت اللي هو المايكوفينيل موفيتيل، والساندوميون نيورال اللي هو السايكلوسبورين. الامايوباثيك دي بتاعتك على فكره. وعلى فكره احنا مش هنعالج حاله درماتومايوسايتس، انت هتكتشفها وهتعالجها مع الروماتولوجيست وهتعالجها مع الانترنست، فديت حاله بيسموها مالتي ديسيبلينري تيم ابروتش، يعني كذا حد بيشترك في علاجها، مش احنا بس، ومش الباطني بس، ومش الروماتولوجيست بس. طب بتاع البطن هيرد عليك في العرض يقول لك اكتب علاج الجلد يا دكتور. ما هي الست عندها بقى الاريثيماز اللي احنا كاتبينها دي، كل انواع الاريثيماز اللي تتخيلها. على فكره ده المالر اريثيما مكتوبه في الدرماتومايوسايتس، يعني مش سبيسيفيك قوي لل اي، بس وات ايفر. هنعالج ازاي؟ هنكتب العلاج ده، هندي الانتي مالاريالز، وندي السان سكرينز، وندي التوبيكال كالسيوم يورين انهبيتورز، او التوبيكال ستيرويدز. ده علاجك، دي روشتتك كبتاع جلد في ضمن الملف الطبي بتاع المريض. سيستميك سكليروسس. طيب قبل ما ادخل في السيستميك سكليروزس، في اي سؤال فيما سبق ولا نكمل وبعدين نخلي الاسئله بعدين؟ نكمل عشان ما نقطعش حبل الافكار. هو سكليروديرما ولا سيستميك سكليروزس؟ انتوا ايه رايكم؟ انهي اسم احسن؟ واكتبوا على الشات. systemic sclerosis, systemic sclerosis, multi-system affection, scleroderma,
طيب وانتوا ايه رايكم في المورفيا؟ وهل السيستميك سكليروزس اختها هي المورفيا الصغيره؟ اختها الصغيره هي المورفيا، ولا المورفيا ده مرض والسيستميك سكليروزس مرض؟ شفت في حد وقع اهو. شيماء قالت لك المورفيا لوكالايزد، على حسب في سيستم افكشن ولا لا. لا يا جماعه، بصوا بقى، كان زمان يعتقد واحنا صغيرين حتى في البكالوريوس الطبي درسونا كده، يقول لك المورفيا ده اللوكالايزد فورم بتاع السيستميك سكليروزس، والسيستميك سكليروزس ده اللي هو السيستميك ديسيز، يعني على غرار الديسكويد ال اي وعلى غرار السيستميك ال اي. لكن طبعا الكلام ده مش صحيح. المورفيا حاجه والسيستميك سكليروزس حاجه، زي ما ياسمين بدير قالت، هما تو سيبريت انتيتيز، فما تلخبطش بينهم. السكليروديرما كترم مش دقيق قوي، هو امبريلا تيرم، يعني تقدر تقوله على امراض كتيره. وهنا نرجع لمحاضرتنا، انا هكبر الشاشه اهو علشان تبقوا معايا في القصه. هو امبريلا تيرم ممكن يطلق على امراض كتيره جدا من اللي هي بتتشارك في موضوع التصلب يعني. لكن اذا قلنا سيستميك سكليروزس فنعني مرض لوحده، انتيتي لوحدها غير المورفيا، والمورفيا قصه ثانيه. وبناء عليه الابيديميولوجي اللي بيخليك تفكر في المرض ده مهم جدا، ان هو ممكن يجي باي موديل، يعني ممكن يجي ثلاثينات اربعينات او خمسينات ستينات، وصعب قوي نلاقيه في الاطفال. الميل للفيميل برضو موجود، في الفيميل تغلب على طول، والريسز all races can be affected. هو المرض ده مخيف، مزعج جدا جدا، يعني انا اشوف حاله ال ايه ولا اشوفش السيستميك سكليروزس ده، لانه في الحقيقه اللنج بتنضرب جدا، وبيبقى في بالمونري فايبروزس عنيف، بالذات في الديفيوز فورم اوف سيستميك سكليروزس، والعيان بيموت بسبب الريسبيراتوري فيلير. كمان الهارت بيبقى فيه مشكله في الكوندكتيفيتي للاي في باندل، والعيان ممكن يدخل في هارت بلوك. والحاجه الثالثه ان البلاد بريشر هنا ممكن يبقى مشكله، والعين يبقى عنده مالجننت هايبرتنشن. فبالتالي لازما لو انت شخصت حاله سيستميك سكليروزس تشيك على الثلاثه دول. اللنج العيان عاده بيدخل في بالمونري فايبروزس متسارع، وممكن يدخل في اند ستيج لانج فيلير بقى وخلصت. الهارت ممكن يدخل في بلوكينج للاي في باندل. والبلاد بريشر انا عامل لك الايكون اهو، لانه بيكون عنده اللي هو ايوه، شوفوا حنان كاتبه السكليروديرما رينال كرايسيس، اللي هي تعمل بيسموها مالجننت هايبرتنشن. وما تنساش ان برضه في جزء من الحالات بيبقى في اندرلاين كانسر برضه، بس مش بنسب عاليه زي الدرماتومايسايتس، لكن مكتوبه. وبناء عليه السيستميك سكليروزس احنا عندنا في منه تو فورمز، في عندي الليميتد فورم وفي عندي الديفيوز فورم. الليميتد فورم اللي تقدر تسميه الكريست، لو تفتكروا يقول لك ده في كريست سندروم، اللي هو الكالسينوزس والرينو والسكليروداكتيلي والتلانجكتيزيا والاسوفيجيال ديسموتيليتي، كريست سندروم. وساعات يقول لك كريست من غير اي، شيل الاي فمش مشكله تبقى فيه اسوفيجيال ديسموتيليتي. ايا يكن احنا هنسميه ليميتد سيستميك سكليروزس، وده البروجنوزس بتاعه كويس جدا. وعاده ان انا بلاقي الانتي سنترومير بوزيتيف في الحالات دي، وببعد عن الريسك بتاع الرينال كرايسيس اللي قالت عليه الدكتوره حنان والقصه الجميله دي. لكن الديفيوز ده عنيف جدا، ده مزعج جدا، ده ممكن يموت المريض. وبلاقي باترن تاني اكتر من الانتي بوديز، اللي هو الانتي توبو ايزوميريز 2 هو، او الانتي اس سي اي 70 هو اللي بيبقى بوزيتيف يعني. وبناء عليه السكليروديرما بتلاقي العيان عنده كلو هاند بالمنظر ده، وايده تصلبت خالص وايديه قافله كده. وكمان ممكن يحصل البيتنج نتيجه الجروح اللي بتبدا تحصل في البارمر سيرفيس هنا، وبيبدا تو بي ريبليسد باي سكارنج تيشو، ويك سكارنج تيشو، اب ان هي ممكن تالسريت، واب ان العيان ممكن يحصل له جانجرين ويلوز التيبس اوف فينجرز، علشان كمان هو عنده رينو. كل دي مشاكل في الحقيقه للسيستميك سكليروز. لو افكتنج الفيس هتبدا تشوف المنظر الفيس العجيب ده، اللي هو المات تلانجكتيزيا،
الاكسبريشنال سبيس، البيك نوز، والبيري اورال فاروينج، وكل ده بنبدا نشوفه لو الحاله تقدمت وافكتنج الفيس. طبعا دي بتبقى حاله متاخره. السولت اند بيبر ساين يعني اللي هو ان احنا بيبدا يحصل سكندري ليوكوديرما او بيجمنتري تشينجز، بس الهير فوليكلز بتبقى محتفظه بالفوليكولار بيجمنتيشن، فيبدا يبان اللي هو الباك جراوند لونها ابيض ومنقطه بني، فاللي هو بيسموها سولت اند بيبر ساين. ده الرينو، وده من الحاجات اللي هي تقريبا in 100% of cases بتحصل، وكمان هو من الكرايتيريا بتاعت ايوه يا دكتوره احلام، رفعت ايدك. خير يا دكتور. طيب يلا انت رفعت ايدك يا احلام، هتسالي حاجه ولا نكمل؟ احلام رفعت ايديها على الفاضي ولا ايه؟ طيب بالغلط ارتفع. احييكي. ازيك يا دكتور محمود؟ يا هلا، عامل ايه؟ عساك تكون بخير يا دكتور محمود. فنرجع بقى مرجوعنا علشان ما نخرجش بره السياق قوي. ان احنا لازم نفتكر البرايمري رينو والسكندري رينو. البرايمري رينو ده بيجي في البنات، عاده البنات دول بيبقوا تين ايجرز، وبيبدا يبقى معروف عنهم القصه ديت. ولو البنت اتعرضت للكولد او للايموشنال ستريس بيبدا يحصل لها التشينجز بتاعت الرينو في البوث بالمز. بتلاقي العينين دول بقى، بص هو طبيعه اجسامهم كده، ما عندهمش مشاكل. تيجي تدور على السيرولوجي تلاقيه نيجاتيف، يعني لا انتي سنترومير ولا انتي توبو ايزوميريستو ولا حاجه خالص. لكن السكندري رينو لا بقى، ده في اندرلاينج ديس اوردر، ده في سيستميك سكليروزس، ممكن ده ممكن يبقى في ال اي زي ما قلنا انه نون سبيسيفيك مانيفستيشنز للسيستميك ال اي. خلوا بالكم، فدي التفرقه بين هل الهيستوباثولوجي يساعدني؟ جدا جدا يساعدني. يعني لو انا خدت باثولوجي او بانش من السكين هبدا الاقي الهوموجينايزيشن في الكولاجين تراكس اللي بدات تتكون في الديرمس، والكولاجين فايبرز تتحول لكولاجين باندلز بالمنظر ده. حاجات مميزه جدا بنبدا نشوفها اللي هي اللوس اوف فات حوالين الابندكس اللي موجوده في الديرمس، وتبدا تلاقي كمان الفايبروبلاست بتختنق وبتموت ما بين الثيكند كولاجين باندلز، فعددها يقل، فيبقى الفايبروبلاست هنا عددها اقل، فتبدا تشوفها very few fibroblast. هي دي الدايجنوستيك كرايتيريا بتاعت الباثولوجي بتاعت السيستميك سكليروزس، فطبعا مفيد جدا وبنعتمد عليه جدا جدا. طب هتعالج ازاي؟ لو حاله سيستميك سكليروزس، والحالات دي رير على فكره ان احنا نشوفها. للاسف العلاج كجلديه بيبقى ديسابوينتنج جدا، صعب ان انت تحول السكليروتيك سكن ده لجلد طبيعي مره ثانيه. يعني عارف حاله المورفيا مهما يكن شديده بيكون فيها امل دايما، وممكن تتحسن على اليو في اي 1 وحاجات كده، لكن السيستميك سكليروزس لا في الحقيقه. فانت بتعتمد على الريهابيليتيشن، انت مش هتلاقي لك سكه في روشته المريض ده الا في الرينو، ده مهم جدا. ولا قدر الله لو حصل ألسر ازاي تعالجها، ولو حصل ألسر ده يعني برضو ده باد بروجنوزس صعب علاجه. لكن الرينو مهم نعالجه، مهم نعالجه. هنديله ايه؟ كالسيوم شانل بلوكرز. بس تيك كير، الكالسيوم شانل بلوكر بتقلل الموتيليتي بتاعت الجي اي تي نوعا ما، فالعيان ده لو عنده اسوفيجيال موتيليتي يبقى ده مش جود اوبشن خالص ان انا اعالج بيه. الفوسفودايستريس 5 انهبيتورز، السلدنافيل، بنكتب السلدنافيل كتير والريسبونس بتاعه حلو جدا. البنتوكسيفيلين مكتوب واللو دوز اسبرين مكتوب، يبقى دي روشتتك كطبيب جلديه. الالسرز يعني مش عايز اقول لك ابقى قابلني، بس في الحقيقه ده اللي مكتوب فيها. الريسبونس للعلاج بيبقى فيري ديسابوينتنج، فيري ديسابوينتنج. انت بتتعامل مع تيشو ابنورمال وتيشو كولاجينس، والكولاجين قفل على البلاد فيزلز، والمايكرو سيركيوليشنز اللي في السكن وقفت او عطلت، فبالتالي الهيلينج هنا هيبقى فيري باد. علشان كده العيانين دول لايبل جدا ان هم يجي لهم جانجرين في الاطراف ويحصل لهم امبيوتيشن. نسال بقى،
نسال. طيب نعرض كده الحاله دي. دي فيميل بيشنت 40 سنه جايه بتشتكي من asymptomatic lesions in her face and progressive course. الحاله دي جات لي في العياده اللي انا قاعد فيها دي. ممكن اعوج اللابتوب وتشوفوا الحيطه بس مش مشكله. صدقوني المريضه دي كانت بتتعالج على انها فوتو سنسيتيفيتي او حاجه زي كده او بوليمورفيك لايت ايربشن او something like that. لكن ماشي، في هنا حد شيماء قالت لي ديسكويد اللي ايه شاطر. هي بدات تبقى ال اي مايندد، الناس هنا بداوا معانا يبقوا ال اي مايندد وشايفه اريثيميتاس باتشز ويل ديفايند. شويه صحيح الجزء التحتاني ال ديفايند الى حد ما، بس الفوقاني ويل ديفايند وموجود في السان اكسبوزد اريا بتاعت الفيس. فديسكويد ال اي واي نوت. حد تاني بيقول لي سب اكيوت ال اي ماشي. طب ممكن تبقى سيستميك ال اي. طب بص كده معايا الدي دي ديفرنشال دايجنوزس احنا عمالين نعد اهو. والمانجمنت، المانجمنت اوعى تفتكر ان هي ازاي تعالج. المانجمنت معناها هتعمل ايه للحاله دي. الحاله قاعده قدام حضرتك هتعمل لها ايه؟ مش بس معناها علاج او روشته، لا هو هتعمل ايه؟ ايه النكست ستيب بتاعتك؟ بص كده النكست ستيب قلت لها اقلعي الحجاب كلينيكالي، لسه ما خلصتش الكلينيكال بتاعك. فاتفاجئت بالمنظر ده. وصدقا في الحاله دي والله لم تشتكي من شعرها. هي ما قالتش شعري في حاجه، ده بالصدفه. طب ورينا كده. مش جايز يكون في لوباس هير، مش جايز يكون في تيلوجين افلوفيوم، حتى تعمل هير بول تيست كده تعمل تلاقي تيلوجين افلوفيوم، او تعمل بترايكوجرام لو عملت الهير بلاك تيست. فشفت المنظر ده كلينيكالي وده بالدرموسكوب. يا ترى يبقى سيكاتريشيال؟ لا المنظر ده مش سيكاتريشيال بالدرموسكوب يا دكتور صباح، ده لسه ايرلي، ده شاف الشعر اهو خلاص بيقع وبيموت ومفيش اي وايت دوتس ولا اي حاجه تقول لك ان في فابروزس. بس ليتر اون ممكن، لكن ده ايرلي خالص. طيب يبقى انا كده كلينيكالي شفتها لقيت فيها هير، لقيت طبعا دي صوره قبل وبعد. مش عارف انا جايب لا يمكن هنا في سلايد واقع مني، انا بعتذر. المفروض السلايدز دي الانفستيجيشنز بتاعت الحاله، لكن انا هقولها لحضراتكم فيربالي. الحاله الاي اس ار كان فيري هاي. الست دي كان عندها بانسايتوبينيا. الاي ان اي طلع بوزيتيف، الانتي دبل ستراند طلع بوزيتيف، والانتي سميث طلع بوزيتيف. فطبعا حولتها على الانترنست اللي هو صديقي اللي متشارك معايا في الحاله. قلت له بص احنا هنشوف بقى هنعمل لها ايه. الراجل عمل سيستماتيك ريفيو على جسمها كله. الحمد لله لحد اللحظه دي طلعت فري. فبدا ياخد الديسيجن لما لقى الانتي بودي بورتفيلو كله كامل. قال لي لا احنا مش هنستنى، احنا هندي على طول السيستميك ستيرويد. وبعدين ادينا معاه الهيدروكينون كمان، الهيدروكسي عفوا الانتي مالاريالز. ادينا لها الانتي مالاريالز مع السيستميك ستيرويد. والحاله بدات تتحسن في خلال 3 أسابيع بالمنظر اللي انتم شايفينه ده اول ما حطينا المريض على التراك. فالمريضه دي كانت بتشخص على انها بوليمورفيك لايت ايربشن وعلى انها رياكشنز تو ذا لايت، وهي طلعت ال اي. طيب الحاله اللي بعد كده المريضه دي 50 سنه. المريضه دي جات لي ريسنتلي العياده، يعني الحاله دي فيري ريسنت، اعتقد من 3 أسابيع او حاجه زي كده. جات لي بتشتكي من جنرال تايردنس وذا سيم سيناريو. انا عندي حساسيه من الشمس، انا وشي بيحمر بالمنظر ده يا دكتور مع الشمس. لحد اللحظه دي هتفكر في ايه؟ ما هو ممكن تطلع فعلا حاجه بوليمورفيك لايت ايربشن، احنا مش اجينست ذيس تيرم، بس لازم تبقى مايندد. وفي ميل و50 سنه و40 سنه وحتى في ميل لو 15 سنه لازم تبقى مايندد. فبالمنظر ده نشك في ايه؟ احمد بيقول سيستميك ال اي. حد تاني وليد بيقول لي ديرماتومايوسايتس. اشمعنى يا وليد ديرماتومايوسايتس؟ ماجي بتقول تيوميد ال اي. لا مش تيوميد ال اي خالص، تيوميد ال اي ما يجيش كده، كلينيكالي مختلف شويه.
روزيشيا ماشي، اتفق معاك يعني. ديسكويد ال اي ماشي. هنبدا نرص الاحتمالات، بس ما تنساش الروماتولوجيكال ديس اوردر في القصه دي، اوعى تنسى. طب بص كده، دي ايدين المريضه، دي ايديها بالمنظر ده، وده الدرموسكوبي بتاعه. هل هتبدا تغير الدايجنوزس بتاع حضرتك؟ الناس اللي قالت ال اي هنبدا نغير ديرماتومايوسايتس، بدانا نفكر ان هي ديرماتومايوسايتس، الناس بدات تقول جوترون، خلاص اعتقد الحاله بقت اون ذا تراك. طب بص كده، ايه رايكم دي؟ ايه رايكم في الاريثيما دي؟ الاريثيما دي غير عاديه نوعا ما، اللي هي جايه على فكره، ده اللي هو يعني زي التشول كده ساين، يعني الاوبوزيت اوف تشول، تشول اريثيما. بس دايما المميز ليها الكالر بيبقى فايوليشس شويه، وبيدي نوعا ما على يعني موتلد اريثيماتس باترن، وممكن معها اتروفي شويه مع بيجمنتيشن. ثلاث حاجات دي اللي احنا بنسميهم ايه؟ البويكيلوديرما. يعني تبدا تشوف البويكيلوديرما في المنظر ده مع اريثيما بالمنظر ده، فتبدا تقول ده ممكن تبقى تشول ساين بتاعت الدرماتومايسايتس. طب هل هنكتفي بهذا القدر؟ الكلينيكال مؤيد جدا انها درماتومايسايتس، لكن هنقف على كده؟ مانجمنت، ايه النكست ستيب؟ نعمل ايه؟ هنطلب الاي ان اي؟ هنطلب الانتي دبل ستراند؟ هنطلب ايه؟ هنطلب الانتي جو 1، الانتي ام اي 2؟ في الحقيقه انت لازم تمشي كده مع الحاله سي بي سي اي اس ار اي ان اي. لو انت شاكك انها درماتومايوسايتس ما تنساش الماسلز. في حد كاتب اهو مصطفى الكرياتينين كاينيز، ماشي، الالدوليز انزيم، ال دي اتش. ال دي اتش مهم جدا، لانه لو عالي هيدي لك سسبشن لاندرلاين كانسر. دايما ال دي اتش بيعلى في الهايبر كاتابوليك ستيتس. ماسل بايوبسي، بس انت كده رحت بعيد قوي، بس تفكيرك مظبوط، بس احنا مش هناخد بايوبسي من الماسل على طول. فالحاله دي ال دي اتش كان فيري هاي. وبالمناسبه في حته في السيناريو هيدن انا ما قلتش عليها في الهيستوري، ان المريضه اكس بريست كانسر، والمريضه عملت ماستكتومي وخدت الكيموثيرابي من فتره، من حوالي سنه، وجت بالبرزنتيشن ده. فحتى انت هتشك في الحاله دي ان هي لحسن يكون رجع تاني، لحسن يكون في ميتاستاسيس. خلي بالك المريضه دي should be examined from her head to her toes fully naked، لحسن يكون في كيوتينس ميتاستاسيس. وانا اتذكر في الحاله دي لقيت حته كده مش عجباني، اريثيما مش عجباني، وكانت انفلتريتد شويه، خدناها بايوبسي. عارف ليه؟ لحسن تطلع كيوتينس ميتاستاسيس. انت مخك بيروح لبعيد، مش بس ان انت تقول انها درماتومايوسايتس، لا ده حصل ميتاستاسيس من الاندرلاين كانسر اللي كان عندها. فالحاله دي درماتومايوسايتس طبعا. قبل ما نقفل الحاله دي، درماتومايوسايتس قولا واحدا. الاي اس ار طلع عالي جدا، ال دي اتش طلع عالي، الانتي جو 1 طلع بوزيتيف في الحاله دي. وكمان الباثولوجي لما ادينا الريبورت لاستاذنا الدكتور بيه حسين بيه حسب النبي، قال لي ان الفايندنج ماشيه مع الدرماتومايوسايتس. هو ما يقدرش يقول ان دي اكيس اوف درماتومايوسايتس الا بعد ما يعمل كلينيكال كورليشن، ويبقى السرد الاكلينيكي واضح هنا في الحاله دي. الحاله دي كمان نبص كده، البنت دي كانت فيميل بيشنت، I remember كانت 20 years old، وبتشتكي من such lesions بقالها 6 شهور في البوث بالمز بالمنظر ده. بصوا كده، وin different situation. يعني بصوا، يعني ده انا صورتها هنا في يوم، وهنا كان في يوم تاني خالص، كانت جايبه لي فيه التحاليل. فواضح ان الحاله دي persistent، يعني persistent erythematous
papules in both palms في فيميل 20 سنة. تمار قالت راول، ومنى قالت راول، ولبنى قالت راول. لا، ما هو مش على طول كده، يعني انت هتشك في ايه الاول؟ هو راول سندروم ماشي، بس نشك في ايه كلينيكالي؟ لما يجي لك عيان البالم بتاعه بالمنظر ده. على فكرة احنا جلدية وتناسلية، احنا جلدية وتناسلية. ما تفكروش في سكندري سيفاليس. جدع يا وليد، شيماء، منى، كله بدأ يلقط معايا اهو. السيفاليس should be kept in mind، ولازم تبقى minded بيه. وفي الحقيقة أول حاجة أنا عملتها في في ميل زي دي وسيكشوالي سبوزد، يعني اللي هو ال 20 سنة، يعني بيسموه السيكشوال اكتيف ايج ده. وسألت على هيستوري لماكيلو بابولار راش وحاجات زي كده، ادتني شوية يعني هنتس في الهيستوري. فأنا لازم أبقى مايندد، فطلبت لها الفي دي ار ال على طول، بس طلع نيجاتيف. عشان كده هي جت والحالة ستيل بيرسيستنت بالمنظر ده. الدراج رابشن كمان من الحاجات اللي نفكر فيها. طيب بصوا كده، كان في بعض الليجنز بدأ ياخد التارجيتويد كونفيجوريشنز. دي تحاليل المريضة، على فكرة هي كانت كليفر انف ان هي عاملة شوية حاجات من نفسها كمان. فهنا واضح في السي بي سي الليوكوبينيا واضحة قوي، والاي اس ار قالت البيت هاي في التحليل الثاني. عملنا لها الاي ان اي طلع بوزيتيف، والانتي دبل ستراند طلع بوزيتيف. الحالة ديت حالة راول سندروم، والراول سندروم انت لو مش مايندد بيه عمرك ما هتشخصه. ودايما بقول للناس اللي انا بحاول يعني نتواصل علميا معاهم، الكتاب هيجي لك في العياده، الكتاب هيجي لك في عيادتك وفي بيتك، بس لو انت مايندد بيه. الحاله دي اكيد لو لفت على كذا حد ممكن ما يفكرش في الساتش اتيتيود، ممكن يفكر براشونال مختلف انها حساسيه anywhere. الترم اللي انا دايما بكرهه، المريض يجي يقول لي ده حساسيه، اقول له احنا ما عندناش في الجلد حاجه اسمها حساسيه. فالحاله في الاخر انت لو مايندد براول سندروم هتبدا تتابع وتكمل في الحاله، والحاله خدت انتي مالاريالز وخفت كويس جدا. يمكن انا برضو مقصر ما حطيتش صور البوست، لكن الحاله طلعت راول سندروم. يمكن ده الباثولوجي ريبورت، وانا كاتب فيه اهو الكلينيكال دايجنوزس. ركزوا في الريبورت ده، تشيل بلين ال اي سندروم. ده كان الكلينيكال بتاعي انا بعد التقرير، لان الحاله خدت لها باثولوجي. وزي ما قلت لكم احنا في ال اي بنشتغل على 4 حاجات تفلت حاجه منها: كلينيكال، باثولوجي، سيرولوجي، واميونوفلوريسنس. هنستثنى الاميونوفلوريسنس في مصر علشان ما بنعملوش قوي، بس على الاقل الثلاثه دول. اوعى تعتمد على حاجه او اتنين وتنسى الثالث. فشوف انا عملت السيرولوجي وطلع بوزيتيف، واي ان اي، وانتي دبل ستراند، وكلينيكال راول سندروم، بس تو ذات اكستنت لازم برضه تعمل باثولوجي. فاخدت لها بايوبسي من البالم، وطلع استاذنا الدكتور حسين كاتب ان التشينجز ممكن نشوفها مع ال اي ونشوفها مع الدرماتومايوسايتس. وبناء عليه احنا كده بنبدا نكونفيرم ان هي حاله راول سندروم. انا لحد كده خلصت المحاضره النهارده. حاولت ان انا يعني علشان الناس ما تتضايقش والناس ما تتعبش. وكده احنا قدام any questions، اي سؤال. شيماء كاتبه انه السكندري سيفلس هيبقى سكيلي. صح يا شيماء، بس السيفلس بيبقى جريت اميتيتور. الفرق كلينيكال بين الرينو والتشيل بلين والتشيل بلين اللي طيب. التشيل بلين ده مرض مش هيحصل غير في الشتاء بس، ومش هيبقى معاه اي مانيفستيشنز غير تندر فايوليشس، تندر اند بينفول على فكره الاثنين، فايوليشس، داسكي، ريد اريثيميتاس، باتش او بليك، وايفن ممكن يبقى فيه فيزيكلز. ده التشيل بلين. الرينو مش كده،
الرينو بيبقى situational changes in color of both hands، وبيبقى ليها phases اللي هو الوايتش والبلوش والاريثيمتس، يعني الدم بيقطع الاول في ايدين البنت تبيض وبعد كده تزرق وبعد كده تحمر. التشيلبلين LE لازم تبقى مايندد بيه لما يبقى في اذر. على فكره هو ليه كرايتيريا التشيلبلين LE، ممكن ترجعي لها على الانترنت، انا مش حافظها دلوقتي، بتاعت مايو كلينيك. مايو كلينيك عامله لها كرايتيريا كويسه جدا، بس هو لازم الحاله تبقى LE اصلا، يعني فيها كلينيكال او سيرولوجي بتاع LE، وتبدا تديفلوب الايه التشيلبلين اللي موجوده في الهاندز. الشكر لله يا جماعه، الشكر لله. الهيليوتروب اريثيما سؤال في الشفوي، ايه سبب الهيليوتروب اريثيما؟ احنا قلنا dermatomyositis. The problem of melasma aggravating in female with using with systemic LE using plaquenil. احنا هنا بصوا يا جماعه، احنا هتاخد دواء هتلاقي له مشاكل كتير. انت دورك كطبيب بتقوت واي البينيفيتس اجينست الريسك. ايه البينيفيتس اللي ممكن المريض ياخدها وايه الريسك اللي ممكن يحصل عليه وبتقوت. هو هنا الانتي مالاريا الاهم ولا الملازمه؟ لا الانتي مالاريا LE اهم، فبالتالي ممكن نمنج بعد كده باي شكل. ياسمين بدير عامله صوره ايه؟ ديرماتولوجي، والله حلوه قوي الصوره دي. طيب العفو يا رنا، العفو يا دين، العفو يا شيماء. طيب هل نقدر نقول عليها راول بدون ديسكويد LE؟ مش لازم يعني. ليش السيستميك سكليروزس ما بيتاثر الرينال؟ ازاي بقى؟ السيستميك سكليروزس قلنا لو هو الديفيوز تايب بتاعه، لا ده ممكن يعمل لي مشكله في الرينال سيستم، بس جايز يكون هو الليميتد فورم بتاع السيستميك سكليروزس فما يتاثرش. المحاضره دي اتسجلت خلاص، وان شاء الله هنرفعها على اليوتيوب لاحقا باذن الله علشان تقدروا ترجعوا لها في اي وقت. ان شاء الله احنا هنشرح الجلد كله، هنشرحه الجلديه الدرماتولوجي بروبر، وهيبقى للاوفيس بروسيدرز نصيب الاسد في الايام اللي جايه ان شاء الله. هنشرح الاوفيس بروسيدرز والاوفيس تكنيكس علشان نبدا نبراكتس كويس جدا في العياده، ويعني محاوله للوصول بالكلينيكال اكسلنس. اشكركم شكرا جزيلا، ونشوفكم على خير ان شاء الله. واحنا مع بعض في جروب اللي هو الدرماتولوجي، دكتور نوح درماتولوجي على التليجرام، موجودين يوميا بنعرض الحالات الكلينيكال مع بعض ان شاء الله، ربنا ما يقطعها عاده. وشكرا جزيلا لكم، شكرا.